اليوم 3 28 فيفري، هاو ال îlot 6 مكملينو 18 19 20 وال 21 وال 13. هذه هي، مازال ما صبغوهاش من برا بال crévé. راني في ال îlot 9، راح يديروا les étalons هنايا، راهم داروا لهم traçage بوسمو بال ciment وال béton، ومن بعد راح يشتفوا les étalons في هاد الطاليه هادي. ماهمش راح يزيدو يديرو mur، ماشي كيما في ال îlot 11 زادو دارو double ميرات، شغل دارو واحد فوق واحد لتحت. هنا راح يديرو غير les étalons. L'étage اللي راني فيه دوكا راني في ال troisième، من هذه الجهة تبان deuxième. لا راني في ال quatrième من هذه، لا راني في ال troisième، من هذه الجهة تبان deuxième، rez-de-chaussée première deuxième، الجهة اليمنية تبان troisième. هاي الاطلاله تاع الجهة اليمنى تاع ال îlot 9. ياك دوك نوريكم، مازال ما داروش la chape، la chape راهم بداو. دوك نوريكم ال tuyau تاع la chape. هاوليك tuyau تاع la chape، طالع يديروا به la chape، بالك يبداو من الفوق ويجوا هابطين، الله اعلم. هو طالع على الفوق، لا او طالع غير هنا طالع quatrième في ال cinquième، هنا مازال ما داروش. منا les F4 شغل كي تدخل منين les F3. كيفاش هي تلفت؟ Les F3، les F3 منا كي تدخل لل bloc، كي تدخل هنا في ال îlot 9 les F4 يجوك à droite، ماشي كيما في les blocs الاخرين يجو à gauche. هادو les F3. كوزينة راهم دايرين لها هذاك l'isolateur، يعني ملبسة بالبلاطيتو، بلاط شباب، ماشي fort fort mais par rapport la ديال مليح. L'autre côté هاو كيفاش يطلع على الحصيدات direct. L'autre côté طلع على الحصيدة. الصالون ما فيه والو، ملبسين برك، ملبسين بالبلاطو وال ciment. Peut-être راح يطلعوا لكم هادو les blocs اللي مازال ما داروا لهمش la faïence، راهم يدرسوا باش يطلعوا لكم للفوق كامل في ال toilettes و salle de bain. الله اعلم، مازال ما بانتش.